السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير، ويدخل عليكم هذا العام ان شاء الله بالصحه والسلامه وباش ما كتمنوا ان شاء الله ويحققكم ربي جميع الامنيات اللي كتمناوها. بالنسبه لبنات الوصفه اليوم فهي كتخص القشره. انا الناس كنعاني بالقشره، وهاد الوصفه هذه قالوا لي غزال. انا اول مره صراحه غنجربها، ما عمري جربتها، ولكن من المواصفات ديالها اكيد باينه فعاله في القشره البنات. داكشي علاش غادي نشاركها معكم، وكنتمنى انكم نتوما تجربوها البنات. بالنسبه لهاد الوصفه اليوم كما قلت لكم كتخص القشره. بالنسبه اللي عنده القشره غادي ياخذ الالوفيرا البنات. كنا كنعرفوا البنات الالوفيرا عندها واحد مفعول زوين للشعر، لانها كتطول الشعر، كتحيد المشكل حتى ديال التقصف بالنسبه اللي عنده مشكل كما قلت لكم ديال القشره، لانها كتقضي على القشره بشكل فعال. البنات جربوها البنات كامل، داكشي علاش انا بغيت نجربها معكم. انا اول مره نحطها على شعري. بالنسبه للقشره ما عمري جربتها. بالنسبه لطريقه القشره كنجربها بالنسبه اللي كان كما قلت لكم مشكل ديال التقصف او طول الشعر، او اللي بالنسبه كما قلت لكم او اللي عنده شعره كيطيح ليها. فهاد الوصفه هي غزاله، ورك كلكم كتعرفوا الالوفيرا عندها بزاف المنافع البشره، يعني فوائدها لا تعد ولا تحصى البنات. فبالنسبه للوصفه كما لكم كتكون من الالوفيرا ومن الاسبرين البنات. الاسبرين كتبقى على حسب طول الشعر. انا البنات شعري قصير، غادي ندير غير هاد، غنكتفي بهاد جوج الاسبرين، وغادي ناخذ جوج ديال الثومات البنات. بالنسبه للثومه كتبقى اختياريه ماشي ضروريه، وغادي نستعملوا معاه حتى زويت. بالنسبه للزويت البنات، بالنسبه اي زيت يمكن لكم تستعملوا، بالنسبه اي زيت اللي نتوما كتستعملوا شعركم فيمكن لكم انكم تستعملوه. ماشي ضروري زيت محدد، يعني يمكن لك ديري زيت العود، اي زيت، اي انواع د الزيت، زيت السمسم، اي زيت، زيت لافوكا، يعني جميع انواع الزيت يمكن لكم تستعملوهم مع هذه الوصفه هذه البنات. بالنسبه للبنات كما قلت لكم الوصفه راه سهله البنات. بالنسبه لهذه كما قلت لكم راه البشره راه واعره فعاله، خطيره البنات البشره. بالنسبه كما قلت لكم البنات البشره فيمكن لكم انكم تشريو محبقه البنات. راه كديري غير 20 درهم يعني 20 درهم، وتحطيها في الدار، وتبقاي تاخدي كل نهار طريف بحال هذا البنات. تاخذوه يوميا كل صباح. بالنسبه لي كتغسل وجهها كتغسل وجهها بالصابون، وما كيجيش معها الصابون في البشره ديالها. فيمكن لكم البنات تاخذوا بحال هكا طرف هكا، وتبقاو تغسلوا به وجهكم كل صباح، فتستغني على الصابون، لان الصابون مضر لبنات البشره، خصوصا البنات اللي عندها البشره ديالها عندها البشره ديالها حساسه. فيمكن لها تاخذ هذا كما قلت لكم، تشريو بحلقه كدير 20 درهم وتحطها في الدار. كل مره تقطعي منها طريف صغير وديريه البشره ديالك، وديريها اكيد وصفات، لانها وصفاتها كثيره يمكن لكم تستعملوها. يعني يعني كما قلت لكم راه هي معروفه الالوفيرا، معروفه المنافع ديالها. راه كاين اللي كيديرها حتى عصير البنات، نتوما راكم عارفين. فيمكن لكم تدخلوا تبحثوا وتشوفوا الفوائد ديالها. فالفوائد ديالها راها كثيره البنات. فكما قلت لكم كتاخذوا بحال هاد الطريف هذا، وكتحاولوا انكم دوزوا على، راه يمكن لكم ديروها البنات حتى اليدين ديالكم، البشره ديالكم، يعني الجميع صالحه بزاف ديال هذا، بزاف المنافع بالنسبه للبشره والشعر البنات. ديريها ماسك لشعرك، مع ماسك بالنسبه للطول كتخلطها كما قلت لكم مع الزيوت وكديريها لشعرك بهذه الطريقه هذه البنات. وكتفركي الوجه ديالك كل صباح بهذه الطريقه هذه. بهذه الطريقه كتفركوا الوجه ديالكم. انا غنحاول باش ما ناخذش من وقتكم بزاف. صافي بهذه الطريقه ديال البنات كتقطعوها. فغنكتفي بهذا القدر هذا. صافي البنات هذا وغادي نديرها في الخلاط الكهربائي البنات. نديرها في الميكسور، كنديروا البنات في الميكسور هاد الفوائد كامله، هاد الخليط. كما قلت لكم البنات هاد الوصفه هذه انا كنستعملها على حسب القشره البنات. فدرت بزاف ديال خلطات القشره وما قدرتش ليا. هذه قالوا لي فعاله في البلاصه كتحيد لك القشره. ما عرفتش هاد الايام البنات، ما عرفتش منين تبدل الجود منين تبدل الجو. شفتوا البنات كيفاش كتكون. صافي وغادي نوضع هاد الاسبرين هذه بجوجهم هنايا في هاد الخلاط بحال هكا وغادي نضيف عليهم زيت العود البنات. انا غندير زيت العود.
غادي نوضع شويه ديال زيت العود البنات، غير معلقه ماشي بزاف البنات. بالنسبه لشعرها ناشف ما تستعملش زيت العود لانه تقدر تكون فيه الملحه. الاحسن الا بغات تستعمل زيت العود ما تكونش فيه ديك الملحه البنات، كما تيقولوا كيطحنوا بالملحه على ما كيقولوا. فيمكن لك كما قلت لك تستعملي اي زيت، حتى زيت النباتيه اللي كنطيبوا بها في المطبخ حتى هي يمكن لك انك تستعمليها للبشره ديالك البنات. فانا قلت لكم البنات كناخذ كل نهار هكا طريف، وراه كما قلت لك كيصلح البشره كل صباح، او ديريه مع خلطات يعني تخلطيه خلطات البشره ديالك البنات. صافي البنات انا غادي نميكسي هاد الخليط هذا ونوريكم كيفاش كيرجع. البنات الوصفه من بعد ما طحنا البنات في الميكسور، فحاولوا تردوا البال دوك الحبيبات ديال الاسبرين ملي كنطحنوهم، فلاحظتوا كيبقاو ما كيذوبوش، فغادي نحاولوا اننا نخليهم حتى يذوبوا مزيان البنات باش يعطيو المفعول ديالهم. شفتوا كيفاش كيولي الخليط البنات؟ بالنسبه كما قلت لكم اللي بغات تاخذ لهاد الالوفيرا تبقى ديرها لوجهها كل صباح بحال شكل كوماج، فراه غادي طحنيها بهذه الطريقه. الا بغيتي تودعها في واحد الاناء وتخليها تبقى كل صباح تهزيها تلقايها واجده بهذه الطريقه هذه، غير هي بلا هاد المقادير ديال الشعر اللي قلت لكم. عندك شي حتى تمشي دير الثومه وديها ديال وجهها. انا تكون بالنسبه للالوفيرا بوحدها اللي بغات تبقى تغسل بها وجهها كل صباح، فعاود ما دير الصابون اللي بالنسبه للبنات اللي كينشف ليهم صابون البشره ديالهم، فتكتفي انها تطحنها في الميكسور، فغادي تجيها سهله باش ديرها لوجهها. وهاد الوصفه البنات راه صالحه حتى للطول ديال الشعر البنات. حاجه وحده ما غاديش ديريها، غادي تحيدي الاسبرين، غتحيدي الاسبرين وتخلطيها بهاد الطريقه هذه، فراه فعاله في طول الشعر. بالنسبه اللي عندها شعرها ناشف فاكيد غادي تعطيك واحد اللين في شعرك، يعني تحسي بالزغبه ديالك بدات كتطلق، ما تبقاش تحسي بها ناشفه، فغادي تعطيك واحد النتيجه اللي مبهره صراحه بالنسبه للطول ديال الشعر او تقصف الشعر. وبالنسبه كما قلت لي عندك الزغبه ناشفه، بالنسبه للبنات بزاف البنات كيعانيو مع كتكون الزغبه ديالها ناشفه، كتعيا يعني كتعيا انها دير وصفات وداكشي ما كيبانش ليها المفعول في شعرها. فهاد الوصفه فعاله البنات في طول كما قلت لكم الشعر او بالنسبه للتقصف، يعني جميع المشاكل ديال الشعر. هذه انا البنات غنستعملها البنات كما قلت لكم القشره راها فعاله. اللي عنده مشكل القشره، انا عندي مشكل حتى الحكات شعري، كنبدا نحك الجلده ديال شعري هاد الايام، ما عرفتش واش من الجو ما فهمتش انا، عييت من ندير في الشامبانات وداكشي بديت كنحك، يعني واخا درت وصفات ما قداوش ليا البنات. فهاد الوصفه جربوها الناس وقضات معاهم، فاكيد انا الحاجه اللي ما كانتش فعاله ما كنجربهاش معاكم البنات. هذه هي الطريقه ديال الالوفيرا ديال القشره اللي بغات تجربها، فوصفه فعاله وزوينه اللي بغات تجربها للشعر ديالها البنات. كنتمنى انني نكون فتكم، وكنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا من لا فيديو. الطريقه ديال بالنسبه للطريقه كيفاش غادي تودعوها في الشعر ديالكم البنات، غادي تحسوا غادي تسرحوا الزغبه ديالكم مزيان، تسرحوا الشعر ديالكم. انا غنمثل لكم كيفاش مثلا هذه الجلده ديال الشعر البنات، غتحطوها بهذه الطريقه وتحاولوا انكم تبقاو تتماسي الجلده ديال شعرك بهذه الطريقه، انك تقيسي الجلده ديال شعرك وتماسيها بحال هكا باش تنسجم لك مع المسام ديال الشعر، يعني مع جذور الشعر البنات بهذه الطريقه هذه. تحاولي انك بحال كتحكي الجلده ديال شعرك بهكا بهذه الطريقه هذه باش كدير المفعول ديالها. بالنسبه للوصفه البنات ما غاديش ديروها لواحد المده طويله، يعني حاولي ملي تبغي تدخلي للدوش ديريها قبل وعاد دخلي وديري واحد البلاستيك على شعرك وخليها حتى تسالي الغسيل ديالك كامل صافي، ومن بعد غسليه عادي بالشامبان ديالك. فهمتوني البنات؟ صافي غسلوا بالشامبان ديالكم عادي. المهم هاد كانت هي الطريقه اللي ديال الالوفيرا التي منافعها راه بزاف البنات. بحثوا عليها ودخلوا شوفوا المنافع ديالها وشوفوا السلبيات ديالها البنات. فاكيد فوائدها غزاله البنات للشعر. بالنسبه لكم تديروها مع الشامبان يعني ليها بزاف ديال الفوائد اللي اصلا ما خصهاش تخطانا من الدار. الالوفيرا ما خصهاش البنات تخطاكم من الدار، كما قلت لكم صالحه للبشره صالحه للشعر، يعني جميع المشاكل اللي كنعانيو منها البنات فراه كتكون في هاد الالوفيرا هذه البنات. كنتمنى كما قلت لكم تشريو واخا غير محبقه وتحطوها في الدار، حطوها في الدار وبقاو كل مره تقطعوا طريف وديروها لجميع المشاكل اللي كنعانيو منها كما قلنا لكم البشره، يعني تخلطيها مع الشامبان ليها بزاف ديال الفوائد البنات. المهم البنات ما نطولش عليكم الفيديو، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا، وكنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم،
واكيد الا عجبتكم الوصفه البنات حاولوا انكم ما تحبسش عندكم، حاولوا تبارطاجوها مع الاصدقاء والاحباب باش الكل يستافد. ما تبخلوش علينا اكيد بلايكاتكم واشتراكاتكم، وكنقول لكم السلام عليكم واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.